ناخذ وحده هيك. يا سلام. لعش البلبل بيلزمني كيلو كنافه ناعمة، بيلزمني بخاخه، ايام تجي ناشفة شوي، بنرطبها هيك شوي، وبنحاول نخصلها خصل هيك بهالشكل هذا. انتو حسب ما انتو تستحكموا. ناخذ هيك راس الكنافه ومن هون بتعملي لها حبسه باصبعك، ها، وحده ثنتين ثلاثة خالصة، ها، سحبه ثنتين ثلاثة، وانتو حسب السماكه اللي انتو بتحبوها. هلا لخلص صينية وبرجع لكم حبايب القلب. وهيك خلصت معنا الصينية ورح ننقشها، وهيك نقشناها. رح نسمنها، شايفين؟ بسم الله. هيك طالعه معنا شغله باذن الله بتطير العقل. وهلا هيك صارت معنا جاهزة، ناخذها على الفرن على حرارة 180 تقريبا 30 دقيقة باذن الله بتكون جاهزة معنا. وبعد 30 دقيقة من الفرن صارت معنا جاهزة وعلى التحلايه. طبعا عش البلبل ما بنعطيها قطر كثير، هيك على الريحة قطراتها عشان تطلع معنا شغله بتطير العقل. ناخذ وحده هيك، يا سلام، اكثر من ذهب وطعمه بتجنن، حتى القرشه سمعتوها اكيد. ان شاء الله الف صحة وهنا. كان معكم الشيف ارتاج، بتمنى لكم تكون طريقتي عجبتكم، بشوفكم بخير.